يحفظك ان شاء الله وينور طريقك يمه. الله ينور دربك ان شاء الله. الله والديك، انا هاي السنة ما صارت لي زيارة يمه، اريدك تندعي لي. ان شاء الله، ان شاء الله باقرب وقت. اي، مو هي ماما دائما يعني عندهم موكب بين النجف وكربلاء ودائما تروح، وهاي السنة ما راحت. اي، شوية مفاصلي رجلي ما يعينني على الوقفة. عجب، عندكم واحد ببغداد يداوي المفاصل. هاي يمه. عندكم واحد ببغداد. اي، عندنا، اي صدق، اي كلش مضبوط. رحنا له، بس انا شوية تعبت يمه، انا موش بعدني صغيرة، كبرت والحمد لله. اي، لا يوم شو السالفة بعد الشباب؟ لا يمه، الكبر إله هيبته. بعد هاي كلها على هذا الطريق. اي والله صدق. هي عندك الصحة والعافية إن شاء الله. الله يحاشي، الله يحاشيني، الله يسلمك يوم، الله يسلمك يمه، الله يسلمك. أنا شوية تعبانة، حتى صوتي كلش رايح هاي الفترة. طيب إن شاء الله. الله والديك يمه، أنا أترخص منك بيبي، ودير بالك، دير بالك على حوراء بيمه. لا، ايش عندي وياه؟ والله خليه بعيوني. ها حبيبي، لا تبكي. الله لا ينطي عافك وعافى وليداتك عليك. بيبي انا ليش هسه يمه شو وياي، انا اعطيك من جوا. ها، اسمعك. سجلي رقم التليفون. يسوي يمه، يسوي بالتليفون. لا، قصده من نجي يعني يعطينا رقمه. يمه. على مود بنتي جون. حبيبي. بنتي جون. اي. تقولي تليفون واجي اخذكم تسيرون علي. رحم الله والديك يمه، خاف تصير زحمة والله العظيم يا خالة، والله ما نريد نزاحمكم. أنا حتى منيل البصرة مرات أكو فنادق أنام بيهن، يزعلن علي خواتي، قال لي ليش ما تجينا؟ شنو تنامين في فندق؟ أي فندق هذا بالجزائر، أي دائما أجيبي أنا وبنياتي، أنا ما أحب أزاحم الناس. يمه وتنامين في فندق هاي غير. لا يمه، لا يا حمد الله والشكر، أنا ما أريد أزاحم الناس، أقول خاف عيب يمه. لا يوم شو السالفة؟ أنت بس أنت هيك وياني، البنات كلهن يباتن عند خواتي. لا يمه. ها يمه، ها بيبي سمعك. شنو قلبت؟ يقول لو خليت يمه الدنيا بخير بعد. بخير، لا الحمد لله والشكر، احنا عراقيين الحمد لله والشكر، ما ان شاء الله نحتاج الواحد. اي الحمد لله، الحمد لله. والله واهل البيت. اي والله يما، انا اترخص منك، خاف طولت عليك بيبي. لا والله ما عندي شيء بالله العظيم. الله يستر عليك وليدي، تايا خاف انت متزوج ومرتك ادغار. لا يوم ما متزوج. لا ما متزوج. ها تايا ناخذ اعطيك بنيتي حويره ما شايفه الشمس. يا يما اريد السالمه. ايوه علي، تي وتشوفها ان شاء الله ايام الله هواي، وتي وتشوفها الله وكيلك انت تعمى من تشوفها. مزيل هذا مزيل. الله والديك يما، ان شاء الله اذا صارت لكم قسمه الله موجود ان شاء الله. اي والله. يقول لك كل ما تأتون تلقون تعرفون ناسا وأنتم لا تعرفونهم يصبحون قريبين لكم.